وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي السودان وفي كل مكان. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احقن دماءهم وارحم ضعفهم وول عليهم خيارهم واكفهم شرارهم يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا المرابطين. اللهم ثبت اقدامهم وسدد رميهم وانصرهم على القوم الظالمين. اللهم وفق ولي امرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بهم للبر والتقوى. اللهم وفقهم لهداك واجعل عملهم في رضاك يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.